السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الصراحة غبرت بزاف على اليوتيوب، نسيت شنو كنت كنقول في الاول. ان شاء الله يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله، وعواشركم مبروكه باش ما تمنيتو ان شاء الله. والله يدخل علينا هذا الشهر ان شاء الله بالصحة والسلامة وبطولة العمر وباي حاجة كنتمناوها يا ربي لينا وليكم جميعا. صراحة غبرت بزاف على اليوتيوب، راه تقريبا 8 شهور ولا 9 شهور ما بقيتش كنحط فيديوهات. المهم من بعد غنقول لكم علاش. والمهم منين يعني حطيت الفيديو دابا، ولكن قلت خصني نحط شي فيديو بعد الافادة، وعاد من بعد ديك الساعة ان شاء الله نبقى نشارك معكم عاوتاني فيديوهات وروتينات كالعادة. بالنسبة لهذا الفيديو هذا كيهضر على حساب الحمام. صراحة هملته انا مؤخرا، ما بقيتش كنبغي يعني نحيد ليه ديك الشهوبيه باش هكا تشوفوها وتشوفوا يعني قبل وبعد، فهمتوا؟ يعني باش تبان لكم النتيجة. في الحمام راكم عارفين ملي كتبقاو دوشوا كيكون الصابون وداكشي، داك الرخام الكحل يعني كيبقى يشرب ديك الشهوبيه ديال الصابون وديال الشامبوان هكا، داكشي علاش يعني كيبقى يبياض وداكشي، ولكن ماشي مشكل، يعني كاين الحل ديالو، فهمتي؟ هادشي ما كيمنعش ان ما نديروش الرخام الكحل، فهمتوا؟ يعني هو تيعطي واحد المنظر زوين في الحمام، يعني ما كاينلاش اننا ما نديروش الرخام الكحل حكا حيت كيبياض وداكشي، يعني كاين الحل ديالو وطريقه سهلة ويعني وبدون تكاليف، اللي هي غادي تاخذوا يعني غادي تجيبوا الصابون البلدي، راه الناس كاملين كيعرفوا الصابون البلدي، وغديروا واحد شوية ديال الماء يسخون، يسخن زعما يكون طايب، وديروه في المهم هانتوما كتشوفوا الطريقة. تاخذوا الصابون البلدي وغتزيدوا عليه الماء طايب وغتخليوه واحد شوية تيترقد مزيان. المهم بقاو تحركوا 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 باش داك الصابون كيتفاعل مع الماء وكيولي بحال الشكل ديال، بحال الشكل زعما ديال شي produit، يعني بحال شي صابون liquide ولا هكا صافي. وكتبقاو تابليكيوه على الرخام ديالكم. المهم انا راه حيت الماء طايب هنا راه حركته غير بهادي، يعني حتى يعني كيف قلت لكم ولا بحال الشكل ديال شي صابون صافي. من بعد يعني كتحطوه على الرخام ديالكم، يعني اي شهوبيه كاينه في الرخام تقدروا ديروا لها هذا. وصراحة راجلي اللي عطاني هاد l'astuce هادي، صراحة انا ما كنتش عارفه ان الرخام كيعاود يرجع ليه البريو، كيعاود يرجع كأن زعما شيئا لم يكن داكشي. يعني ملي عطاني هو الطريقة قلت علاش ما نجربهاش ونتشاركها معكم حتى نتوما، وهذا الشيء اللي كاين. وبالنسبة لهاد الطريقة اللي وريتكم راه تقدروا ديروها حتى الروبينيات ديال الحمام، وحتى يعني انا حكيت بها الروبيني وحكيت بها الرخام وحكيت بها ديك سميتها هذا بلا مش تراجم، هذوك المجرات ديال الحمام، يعني حكيت بها كل شيء. ويعني وحتى ال mélangeur حتى هو تحك بها، يعني وخرجت واحد النتيجة اللي غزاله بزاف، يعني كتفوق التوقعات. المهم داك بالنسبة لهذيك الكحوليه اللي كتكون في الجناب، المهم كيف قلت لكم انا راه بالعاني هملت الحمام مؤخرا، ما بقيتش ضربت ليه شي ثقة باش هكا تتبان لكم النتيجة، ماشي نجيب لكم الحمام نقي ونسيقو ونقول لكم ها هو خرج، يعني ما غاديش تبان لكم النتيجة. ومهم هنايا راه كنت حكيت الحمام كامل بالصابون البلدي كامل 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 كما كتشوفوا هنايا، يلاه درت ليه الصابون البلدي وخليته فيه واحد شوية. المهم حكيت مزيان بهذيك الحلفه المربعه، ومن بعد ودوك القنيتات اولا دوك الجوانات اللي كيكونوا في الحيط حاولوا انكم ديروا ليهم الشيته بحال هذه اللي عندي، راه كديري 5 دراهم، راه يعني كتنفع بزاف ديال الحوايج. المهم كتحكوا بها هكا قنيتات، كتحكوا بها لافابو، تحكوا بها الكاس ديال مونينيكس، يعني المهم نتوما كل وحده غتاخذوها الحاجة بحال هكا، تاخذوا وحده للحمام وتاخذوا وحده للكوزينه. المهم نتوما راكم عارفين، كنبغي نشرح لكم صافي. المهم هنايا كنحاول نشلل هذاك الصابون البلدي، شفتوا ديك البيوضه كي كتهبط. المهم كنحاول نشلل هذاك الصابون البلدي مزيان من الزاج، حكيت بها البنات حتى الزاج. المهم مع قوة الدوش وداك الشيء الزاج كيبقاو يكون فيه بحال واحد النقيطه، حتى هما غير حكوه بالصابون البلدي والمسخون وديروا ليه ديك الحلفه اللي قلت لكم مربعه، وغتعطيكم نتيجة روعه صافي. هنا من بعد ما شليتو درت ليه عاوتاني التيد، الماء والتيد، ما ديروش جافيل، درت ليه عاوتاني الماء والتيد وشوية ديال الصانيكروا باش تعطي ريحه زوينة، تحيد ديك الزفوريه ديال الصابون البلدي وصافي. كما كتشوفوا راه النتيجة راها قدامكم، عرفتي الصراحة واحد la brillance، واحد النقا، الزاج تا هو تنقى، كلشي الصراحة رجع الحمام تيشعل بحال يلاه درناه. والصراحة هاد l'astuce هادي تقدروا ديروها مرة في شهرين، مرة في 3 شهور. صراحة انا دابا راه شي عام هكا ما حكيتوش بالصابون البلدي وتنقى وتقاد، يعني كنحاول انني هكا نسيق، راه ضروري كيتسيق كل نهار، ولكن ديك التخميله زعما ديال القلب كما تيقولوا ما درتهاش ليه. ماشي اولي ما كاملاش عام، ما كاملاش في شهر، انا راه عندي 3 شهور هي عام. في شهر 9 فاش كنت صوبت عندي شي اصلاحات عاوتاني في الدار، من بعد نشاركهم معكم. ديك الساعة كنت عاوتاني درت ال grand ménage للدار وهذا ودوزت عليه حتى هو. ها نتوما شفتوا la brillance، يعني رجع الحمام غزال ورجع نقي. المهم حاولوا تشاركوا هذه الطريقة مع الناس اللي قرابين لكم اولا مع صحابكم، ما تبخلوش عليا ب les partages ديالكم وب les commentaires ديالكم. والناس اللي توحشوا les vidéos ديالي يخليوها لي في les commentaires. المهم الناس اللي كيسكنوا حدايا هنايا راه قالوا لي سكينة غبرتي علينا، ما بقيتيش كتحطي لنا فيديوهات. راه المهم من بعد غنقول لكم، ندير لكم شي فيديو اخر ونقول لكم زعما السبب علاش ما بقيتش كنحط فيديو. المهم ماشي شي سبب كيخلع، راه غير المهم مع التربية، ومؤخرا مرضت شوية وصراحة ما بقاش كيبقى ليا الوقت بزاف، خصوصا من كتعياي وكتكوني عيانه في صحتك، يعني صافي ما كتبقايش تقدري يعني توفقي ما بين التصوير وما بين الدار وما بين الوليدات. يعني عطيت الوقت غير لولادي ولداري، يعني ما بقيتش كنحط في اليوتيوب وهذا ما كان. وزيد على انني اصلا ما كنتخلصش من اليوتيوب باش غادي نحاول نتقاتل عليه باش كما كيقولوا نجيب فلوس الادسنس. يعني اصلا قناة يعني ما كتخلصيش منها، راه ما كتعطيكش l'envie انك تحطي فيديو كل نهار، وهذا ما كان. وبالنسبة للحمام شفتوا كيفاش ولا، يعني تنقى ديال بصح. وحتى ال mélangeur شوفوا كيفاش ولا حتى هو تيبري، وهذيك اللعيبة اللي كنديروا فيها سميتو ال bain douche حتى هي كيفاش رجعت. المهم تنقى الحمام 100%. وهذا ما كان. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وما نكونش كثرت عليكم الهضرة، راكم عارفين حيت شحال هادي ما بقيت هضرت معكم. وهذا ما كان. ما تنساونيش بالراي ديالكم في les commentaires الا بانت لكم النتيجة. الصراحة انا بانت ليا. وبالنسبة لهاد اللعيبة هادي لقيت واحد ال commentaire مؤخرا قالوا لي كيفاش la sèche تحت الرخامه. ها نتوما شفتوا راني وريت لكم، يعني كاين فين تخشى اليد باش يتخوى الماء، راه غير من البعيد مع الرخام كحل ما كيبانش لكم. وهذا ما كان. المهم كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، وما تبخلوش عليا ب les commentaires ديالكم وب les j'aime ديالكم وبال partage ديالكم، باش هكا ان شاء الله نرجعوا اليوتيوب ونرجعوا. الصراحة كيونسني بزاف، يعني كنتونس معاكم هكا كنحط فيديوهات وكتخليو لي les commentaires ديالكم و les j'aime ديالكم. وهذا ما كان. شكرا بزاف على المشاهدة ديال الفيديو، وكنتمنى الفيديو يكون عجبكم، وبسلام عليكم حتى الفيديو الجاي.